المستثمر الأجنبي. أيضا القطاع الخاص لابد أن يكون على بينة مما هي الهوية الاقتصادية لمصر. بصراحة احنا من أول يوم دخلنا لجنة الكانتين احنا كان هدفنا الرئيسي هو تحقيق إرادة شعب مصر وتلبية جميع رغباته عبر ثوراته المختلفة، وقلنا هناخد من 19 لغاية ثورة 2013، وكان هدفنا الرئيسي هو التنمية الاقتصادية بشكل عام والتنمية المجتمعية وتوصيف مجتمعي بكل مشتملاته. ولذلك النهارده لما نيجي نسمي الدستور دوت باسم نحط كده عنوان اللي حد فينا يجي يقراه ويطلع عنوان من فكرة جميلة لقاها، اعتقد ان اول ما هيدور على اسم هنقول دستور الفقراء راعى الفقراء، دستور محدود الدخل المتوسط الدخل راعى الطرفين، المستثمر الاجنبي رعاه كمان، دستور راعى المسيحي والمسلم راعى كل المجتمع. ولذلك هتلاقي الماده الاقتصاديه من المقاومات اللي هي الماده 27 يهدف النظام الاقتصادي الى تحقيق الرخاء في البلاد من خلال التنميه المستدامه حتى حقوق الاجيال اللي جايه. التنميه المستدامه دي تعني حقوق الاجيال اللي جايه والعداله الاجتماعيه بما يكفي رفع معدل النمو الحقيقي للاقتصاد وكمان رفع مستوى المعيشه. لما تبص الفقره الثانيه منها يلتزم النظام الاقتصادي بمعايير الشفافيه والحوكمه ودعم محاور التنافس وتشجيع الاستثمار والنمو المتوازن جغرافيا وقطاعيا وبينيا ومنع الممارسات الاحتكاريه. بننزل تحت شويه والنظام الضريبي العادل وضبط اليات السوق وكذلك الانواع المختلفه من الملكيه والتوازن بين مصالح الاطراف المختلفه ثم يحافظ حقوق العاملين ويحمي المستهلك. حتى حقوق العاملين لما جه اقرها واقر العداله الاجتماعيه في ماده بتلزم مقاوماتنا الاقتصاديه. يعني مفيش مستثمر اجنبي او مستثمر محلي هيجي الا لما يراعي البعد الاقتصادي والاجتماعي والثقافي والسياسي لهذا المجتمع. واعتقد ان كل ده كان غرضنا، ولذلك احنا كعمال وفلاحين لما جينا نتكلم لان انا ممثل العمال في اللجنه، لما جينا نتكلم على 50% ما كانش هدفنا ال 50% ل 50% كانت مفسده، المجتمع كله كان شايف الاطار ده، عمر حقوق العمال والفلاحين ما جت. ولكن لما لقينا البعد الاقتصادي و45 ماده جت تحقق هذه الحقوق، اعتقد ان احنا وصلنا كده بالدستور لكل مطالب المجتمع مش كمطالب فئويه، كمطالب توصيفيه لحاله مجتمع عايش طول عمره في قهر وفساد، وآن الأوان إن نتحرك بعد ثوراتنا العظيمة والشعب العبقري وما أظهروا فيه لهذا التحول. ومادة الزراعة لما تلاقي إن الدولة هتشتري السلع الاستراتيجية مع الدولة ما سيبناش لأي مشرع يجي يتحرك معانا بنحط ضوابط تعرقل المبادئ العامة للدستور. وكان ده هدفنا، واعتقد ان اللجنه نجحت كاحد افراد الشعب المصري قبل ما تكون مسؤول عن وضع دستور هذا المجتمع. الدكتور احمد خيري عضو لجنه ال50 وممثل العمال والفلاحين، شكرا جزيلا لك على هذه المداخله. اعود لحضرتك مره اخرى يمكن بنفس السؤال، هل بترى انه الهويه الاقتصاديه لمصر اتضحت من خلال هذا الدستور؟ هل نحن في اي نظام راسمالي شيوعي ايا كان التوجه الاقتصادي؟ احب اوصف لك الحاله الاقتصاديه او الموقف الاقتصادي او مش الحاله الاقتصاديه على ارضيه الواقع دلوقتي. احنا عندنا خدنا النظام اقصى اليسار واقصى اليمين. ده الحاله اللي احنا موجود، ده اللي بحاول اعالجه هو، بس يمكن يعني هشرحها لك بطريقه ابسط للمشاهد. يعني ايه اقصى اليسار واقصى اليمين؟ يعني احنا النهارده عندنا عمال موجودين وهم قوى الاسلاميه جوه المجتمع وقوى نعتز بها، لكن في نفس الوقت انتاجيتها ضعيفه، وهذه الانتاجيه نتج عنها ان العامل كل اهميته انه عايز ياخد حقوقه وياخد ارباحه حتى لو كانت الشركه بتخسر، فده اقصى اليسار. يعني حتى في النظام الشيوعي السابق كان الناس بتشتغل وبتاخد وبتنتج والكلام ده كله، لكن احنا كمان كملنا وصلنا لاخرها. ومن الناحيه الثانيه اقصى اليمين رجال الاعمال اللي موجودين جزء منهم يعني بيحاولوا انه يحصل على اقصى الارباح، منطق لسي باسي لسي فير اللي هو ايه، دعوا يمر دعوا يعمل دعوا يمر. لكن بره هذا المنطق موجود، ولكن له ضوابط في عمليه الاحتكار، ضوابط في حمايه المستهلك، في ضوابط كثيره في الضرائب، في التعرض الضريبي والى اخره. فاحنا عندنا خدنا من كل نظام اقصى وبقينا في النص في فجوه كبيره جدا، ودي اللي خلق المشكله الفعليه اللي على الارض، ان انت جوه المجتمع الناس بتتكلم في اتجاه بعيد جدا عن بعضها، واصواتها مش سامعه بعضها، ومصالحها بقت بعيده قوي.
حاليا برضه نفس فكره الدستور وصف المشاكل بقى الى حد كبير، لكن لغايه دلوقتي هنرجع الكلام، يعني ما فيش كلام، ما كانش فيه قبل كده دستور بيقول ايه عدم الشفافيه، كل الدستور بتقول الشفافيه، في كل الدستور بيقول لك ايه الحريات وحريه العلاج على نفق الدوله والكلام ده كله، كل الكلام ده ما فيش شك انه لما اتحط في صيغه الدستور فهو مهم، لكن برضه هرجع لنقطه مهمه جدا، ان الشعب النهارده كل ما ينبغيه انه يصل انه الكلام ده يبقى قابل للتطبيق على الارض. اي حاجه في الدنيا وحتى ابسط الاشياء اللي احنا بنعملها بتقف على رجلين، الرغبه والقدره. لازم يكون عندك الرغبه وعندك القدره، ولا تكفي تبقى احدهما للقيام بالمهمه. صحيح. طب حضرتك اشرت ربما لموضوع النظام الضريبي، الماده مثلا 38 في الدستور بتقول يهدف النظام الضريبي وغيره من التكاليف العامه الى تنميه موارد الدوله وتحقيق العداله الاجتماعيه والتنميه الاقتصاديه، ولا يكون انشاء الضرائب العامه او تعديلها او الغائها الا بقانون، ولا يجوز الاعفاء منها الا في الاحوال المبينه في القانون. طبعا محتاجين تفسير موضوع النظام الضريبي من الحاجات اللي النظام الضريبي انا هقول لك حاجه اختلف بقى، يعني ناس كتير هتختلف معايا طبعا، ويعني مش هتسعد باللي هقوله، بس انا هقوله بمنظور الناس تقبله او ترفضه. هو طبعا الدستور اشار للضرائب التصاعديه، وانه دي وسيله لاعاده توزيع الدخل والسلام الاجتماعي. ده كلام على مطلق كده مظبوط، لكن تعال نتكلم بقى على واقع الامر. الضرائب التصاعديه كانت موجوده في مصر لغايه فتره قريبه، ولغاها بطرس غالي، دكتور بطرس غالي، وكانت تصل حتى ال 50% وما انتجتش، وتحول الفكر الاقتصادي انك انت تعمل ضريبه معقوله يلتزم بها الجميع لتعيد الحصيله، فخفضها من حوالي 50% ل 20%، واعجب ما يكون ان بدل الحصيله ما تقل زادت 4 أضعاف. ده يديكي انديكيشن، يديكي دلاله ان هذا المجتمع مش موضوع انت في وجود البيروقراطيه الشديده جوه مصر، ووجود في نقطه برضه، يعني هنوصلها طالما بنتكلم بقى في الاقتصاد، بنتكلم عشان المشاهد يفهم ليه انا رافض الفكره، مش رافضها يعني متحفظ عليها، لانه انت النهارده في مشكله جوه المجتمع المصري، البيروقراطيه المصريه تملك من السلطه اكبر من دخلها. يعني بتلاقي مثلا مأمور جوهر بياخد 2000-3000 جنيه وهو مسؤول عن الافراج عن بضائع ضخمه جدا بمئات الملايين، من الممكن وهو عنده السلطه انه يفرج عنها او يوقفها. بتلاقي ده في التراخيص، بتلاقي ده في الضرائب. فانت النهارده لما تكون انت النهارده سايبه الحكم الناس داخلها اقل كتير من سلطتها، يبقى في مشكله. المشكله الثانيه انه نتيجه القوانين المعقده كان في ناس كتيره الاقتصاد المصري يعني حسب التخمينات اكثر من 50% منه اقتصاد اسود بره كل القنوات الشرعيه. فلما جه الدكتور بطرس غالي كانت فكرته انا داخل لازم جوه القنوات الشرعيه واخد منها ضرائب واشتغل معاها. والناس لما وجدت ان 20% وجدت انه ده مبلغ مقبول منطقيا وقابل للتنفيذ، وبدل ما كل واحد يجي يضايقني وده يقفل لي محلي وبتاع، طب انا اخش جوه هذه المظله واشتغل. ونتج عن ذلك انه كان بيدفع ضرائب الدخل، بيدفع ضريبه مبيعات، وبيدفع تامينات اجتماعيه. مش خالق بالنسبه وكان خالق، لكن في نفس الوقت ادى لنتائج ايجابيه. الحاجه الثالثه ان في دول اخرى خدت الفكره ونفذتها، زي تركيا مثلا. تركيا عامله 20%، قبرص عامله 10%، في ناس تقول لك اصل امريكا 40%. يعني مع احترامي طبعا لهذا الموضوع وهذه الفكره، لما غير قابله للتطبيق معايا. فانت عندك النهارده وبعد كده في الاول وفي الاخر انت عايز تعمل تطبيق لحاجه لهدف معين. طب اذا كنت هتطبق الحاجه دي وهينتج عنها عدم الوصول للهدف، هطبقها ليه؟ يعني انا متاكد انه لو انت بتبتدي تطبقي فكره الضرائب التصاعديه حتى قيد الحصيله لن تزيد، وهذا هنشوف على واقع الارض، لان احنا مش بنتكلم على حاجه، احنا مش بنخمن. هي كانت موجوده قبل كده واتلغت، ومع تخفيض الحصيله تضاعفت 4 مرات. فممكن الناس بتتكلم بيها من منظور العداله الاجتماعيه، ودي فيها طبعا بعض المنطقيه، لكن في نفس الوقت انا عايز اوصل للنتيجه، مش انا لا ادغدغ مشاعر الناس، انا لازم اتعامل مع منطق الامور. طبعا مردود تنفيذ هذا الموضوع او هذا النظام على المجتمع وعلى الواقع. طيب الماده 39 من الدستور الجديد بتنص على ان الادخار واجب وطني تحميه الدوله وتشجعه وتضمن المدخرات وفقا لما ينظمه القانون. ما هو المقصود؟ المقصود ان برضه كان طلع بعض الاشاعات ان الدوله ستقوم بمصادره الاموال او
او التحافظ عليها المده لتغطيه عجز الموازنه وثلاث اشاعات كده. ولان كان في نفس التوقيت حصل كده في دوله قريبه هي قبرص، كان في عندها ودائع كتير وعندها مشاكل فتحفظت على بعض الودائع لفترات بدون فائده وبتاع. فظهر في فتره بعد الاخوان انه الدوله بالصدد القيام بنفس هذا الاسلوب، ان هي تبعد على الودائع اللي موجوده والكلام ده كله. فدي برضه كل جزء منه يعني الكلام ده منطقي، يعني اي دوله بتضمن الودائع والكلام ده كله ولا تمسها، لكن برضه ده نوع من التاكيد على ان احنا ملتزمين باملاكك، ملتزمين بمدخراتك، لن تمس ولن يمسها السوء، بل هاتها وادخر وسوف نحافظ على اموالك، ونوع من الطمأنه ونوع من التحفيز. يعني لما اطمنك مش هاجي جنبك وبحفزك انك تكمل الادخار والاستثمار، لان دول جزء كبير من اي مجتمع. المدخرات المجتمع نفسها هي ما تقوم به، والحمد لله المدخرات صحيح ما وصلتش للمستوى العالمي المطلوب للقيام بالاستثمار، لكن دي بتتكلمي في مجتمع مر بكل ما يعني 50% من الشعب تحت مستوى الفقر تقريبا، عنده ودائع تصل ل 1.3 تريليون جنيه، وده مبلغ ما اعتقدش انه قليل، لكن لازم يعاد ضخه تاني واستثماره جوه المجتمع، وهذا ما لا يحدث بشكل كبير لان السندات الحكوميه استهلكت جزء منه يعني. لكن ما فيش شك ان المدخرات ده جزء اساسي لان الناس بتعيش على عوائدها، ده جزء اللي هو المدخر، وجزء تاني البنوك بما تحصل عليه من هذه المدخرات تعيد ضخه جوه المجتمع لنمو المجتمع الاستثمار. طب يمكن حضرتك بتقولوا ده مرتبط بما هو موجود في الماده 41 المصادره العامه للاموال محظوره ولا تجوز المصادره الخاصه الا بحكم قضائي، هذا هو ما يتعلق بما ذكرته؟ كل ما يتعلق بكل برضه بترجع لنفس الفتره اللي فاتت دي، شبه نوع من الاشاعات الكثيره لتخويف وترويع، وحاصل برضه في فتره الاخوان ان كان في نوع من الضغوط ونوع من زي ما شفنا بعض الشركات اللي تم الضغوط عليها بطريقه او باخرى لدفع اموال ما كانش المفروض ان هي تدفع والكلام ده كله. فهنا كل الجزء الكبير من الكلام اللي حضرتك اشرت اليه والمواد دي هي كان فيها جزء ما فيش فيها جديد، لكن جزء من الطمأنينه، لان انت في الاول وفي الاخر الدوله هنرجع لنفس النقطه، الدوله هي ليست تاجر وليست مستثمر وليست زارع، هي الدوله